as you fade away, as you fade away. بتبدأ القصة على أرض الرياح وفي قلعة بتسمى قلعة نيوز، وكان سيد القلعة هو ميلفين نيوز، وكان عنده أخت صغيرة اسمها شيرل. وكان في يوم تتويج ميلفين نيوز قرب، وكان دور شيرل مهم جدا في الاحتفال ده. وميلفين قال لها إن محدش هيحطلي البلسم على جبيني غيرك، ومفيش حد غيرك هو اللي هيعمل كده يا شيرل. شيرل بتقول في نفسها إنها لازم ما تتلخبطش عشان مش عايزة تخيب ظن أخوها، وخصوصا إنها بتقوم بعمل نيابة عن أبوها وأمها المتوفيين، وبتقول إن لازم تعمله على أكمل وجه. وفي البروفا الخادمة سقفت لها وقالت لها إن انتي عملتيه بشكل مثالي جدا يا أنسة شيرل. وشيرل قالت لها للأسف ما عملتش كده بطريقة صح، كنت بلتوي شوية، وانتي كمان بدأتي بالتسقيف وده أمر غير لائق بمساعدتي. والخادمة قالت لها ده صحيح. وشيرل بتقول لها إن يوم تتويج السيد الوريث الشرعي حدي البلسم للوريث الشرعي وهو أخي ميلفين نيوز، وفي الوقت ده الكاس بتتقلب في الأرض وبتتكسر. والخادمة بتقول لها اديها لي أنا هحاول أصلحها، ده كاس ثمين جدا، شوفي بقت عاملة ازاي، أنا أكيد هضطرد. وشيرل بتقول لها ما يهمكيش، والخادمة بتستغرب. وشيرل قالت لها أنا اللي عليه إن أنا أتأسف، أنا اللي كنت بتكلم معاكي كنت بتميل شوية عشان كده الكاس وقعت مني، بلاش تلومي نفسك. وبتقول لها الخادمة انتي وضعتي ثقتك فيا بس أنا ما عملتش شغلي على أكمل وجه. وشيرل بتقول لها لا ده مش صح، أنا اللي غلطت، أنا اللي ما كنتش مهتمة باللي بقوله وكنت مركزة على الكاس عشان كده وقعت. وشيرل بتقول لها المهم إن احنا نستعد لحفل التتويج عشان كل حاجة تمشي على أكمل وجه. بعد كده شيرل بتقول لها يلا عشان تنضفي القاعة وأنا هدخل أقول لأخويا على اللي حصل. وهي داخلة عنده كانت بتقول في نفسها إن يا ريت ما حصل كده والكاس وقعت، ومش عارفة هيعمل إيه لما يشوف الكاس مكسور، يا ترى هيزعل مني. وأول ما دخلت بتتفاجئ بأخوها وبيقول لها ازاي شيرل عايزة تزوري عمي وهو للأسف في اجتماع دلوقتي. قالت له لو انت كمان مشغول. قال لها ايوه بس انا انتهيت من توقيع الأوراق والاطلاع عليها بدل عمي، ودلوقتي باقي شوية حاجات لتنظيمها بس. وبتكون مخبية الكاس وراها، وهو بيقول لها ايه اللي مخبيه وراكي؟ قالت له مفيش. لما اتلوت بسبب الكعب العالي بتاعها اكتشف انها مخبيه الكاس وراها، فشالها وقال لها إن الحذاء ده هو اللي بيخليكي تتلوي باستمرار، وشكله بيضغط على أطراف رجلك من قدام عشان كده ما قدرتيش تتمرني كويس. وبترد عليه وبتقوله لأ مش كده، دي أول مرة ألبس فيها الحذاء. وبيقول لها مش مهم ايه اللي هتلبسيه، انت اختي الوحيدة واهم حاجة انك تكوني موجودة معايا، ومش لازم تلبسي ملابس بالغين زي ماما، البسي اللي يناسبك. وشيرل بتقوله انا عارفة ان ده غباء بس كنت عايزة اكبر بسرعة وابقى اقوى عشان احميك، وكمان عايزة ابقى انيقة قدام كل اللي هيحضر حفل مراسم التتويج. فقال لها ان انا هراهن على ان كل الناس هتعجب بيكي، ولما اي حد هيسأل عن كنز قلعة نيوز كل الناس هتهتف باسمك ساعتها. وبتقوله طيب بس انا ما عنديش جمال خارق زي بعض النبيلات. وقال لها نبطل تشاؤم ونشوف عني بعد شوية، واعتقد ان بيل جاي كمان شوية، انا هنا عشان اتأكد ان تنظيم الحفل التتويج بتمشي على ما يرام نيابة عن عمي. شيرل بتقوله اذا قال لها هتكون مشكلة لو شافها بيل، مش قصدك على كده؟ بتقوله الموضوع مش بالصعوبة دي، بس لو اكتشف السيد بيل موضوع الكاس على الأغلب إن الحفل هيتأجل. وقال لها صحيح هو ممكن يعمل كده بكل بساطة، هو شخص جاد جدا. وشيرل بتقوله ايه اللي هنعمله؟ فقال لها ما تشغليش بالك، انا عندي صحاب كتير ممكن يساعدوني في الحالة دي لو طلبت من حد منهم يصلح الكاس. بعد كده بيجي صديقه وبيشوفه وبيقوله ده كاس البلسم يا ميلفين، عارف ان رئيس الكهنة هيسألك ليه الكاس بقت كده؟ وميلفين بيقوله الموضوع ده. وشيرل بتتكلم وبتقوله سيد بيل انا اسفة، انا بسبب الحذاء وقع الكاس، انا اعتذر بشدة. واخوها بيقف قدامها وبيقول لميلفين ما تزعلش اختي يا بيل، فرد عليه وقال له ان انا ما زعلتهاش. وميلفين بيقول ما يضرش يا شيرل، خليني اقولك على حاجة مشهورة عن بيل، قصره عنده اسلحة ضد كل انواع الوحوش، قصره كمان هو واحد من اكبر القصور في الدنيا، وفرسان بيل مخلصين لسيدهم جدا. يقال ان قصر بيل بارد للغاية، لكني متأكد ان تعبير هذا الرجل ابرد من ذلك القصر. وهو بيضحك وشيرل بتقوله بطل تقول سخافات كده يا اخويا،
وفي سرها بتقول زي ما قال أخويا، على الرغم من إن وجهه بارد دايما، بس لو بصيت بتركيز هو فعلا وسيم. ممكن يكون هو الشخص الوحيد اللي بشوفه مثالي في وجهه. وميلفن بيقول يا أختي الصغيرة بتبص البل من فترة، ومسكها وقال لها إيه يا شيرل، مالك بتبصيله كده ليه؟ وشيرل بتقول له لا مفيش حاجة. وميلفن قال لها طب يلا نمشي، وشيرل بتقول له طيب. لكن فجأة ميلفن بيقول مستحيل، بغض النظر عن وجهك المرعب انت شخص لطيف يا بيل، عشان كده اعتقد ان شيرل الصغيرة وقعت في حبك. بيقول له مهما كانت شيرل لطيفة وظريفة اوعى تحلم توعدها قبل سن 18 سنة، مش هسيبك ابدا تعمل كده. وشيرل بتقول له توقف من فضلك. وميلفن بيقول انا بهزر بس، لكن في نفسه بيقول كل ما افتكر ان انا عندي افضل صديق وافضل اخت بحس بالسعادة تلقائيا. ميلفن بيقول لبيل ان انا كنت مشغول كتير الفترة اللي فاتت وعشان كده انا تعبان. وفي الوقت ده شيرل بتكون سرحانة وبتقول يا ترى بيل قبل الكلام ده كهزار ولا لأ. وميلفن بيقول له ما تقلقش في موضوع الكاس ده، انا هروح للوجان واصلحه. بعد كده ميلفن بيقول لبيل تعال نفكر بالموضوع، لو اتجوزت شيرل بيل هيكون جزء من عيلتنا. وشيرل اتفاجئت بالكلام ده. وميلفن بيقول لبيل ايه رأيك يا بيل، مش الموضوع ده هيبقى ممتع جدا؟ وبيل بيقول له ايوه. ميلفن بيقول لهم ما تعتقدوش ان الامر ده هيبقى رائع. وشيرل وهي نايمة على سريرها في وقت النوم بقت تقول يا ربي خلاص هيجي الصبح، معقولة اخويا هيتوج بعد وفاة والدي ووالدتي في حادث. افتكرت انه كان دايما ما كانش بيهتم بالموضوع، وافتكرت لما حصل لها في سن 10 سنين لما حطمت صورة لعائلتها، وقالت بمهارات اخويا في النجارة هو اللي صلحها بسرعة، وكان دايما منقذي في الحالات دي، وهو دايما يقول لها ما يهمكيش دلوقتي يا شيرل، ماما وبابا اخويا شخص لطيف جدا واكيد انه هيكون شخص عظيم في يوم ما. في اللحظة دي بيدخل عليها حد وبيناديها بشيرل، وعرفت ان اخوها وبيشيلها وبيقول لها ما تعمليش صوت، وحطها جوه دولاب وقال لها اسمعيني كويس، اتخبي هنا وما تطلعيش اي صوت، واوعي تخرجي ابدا من هنا مهما حصل، مهما كنت هتشوفي ما تخرجيش من هنا ابدا. وهي بتقوله لكن وبتفكر وبتقوله بيل جاي. ميلفن قال لها افتكري كلماتي دايما، ما تصدقيش اي شخص يعترضك. وبيظهر وقميصه ملطخ بالدماء وقال لها فيليكس ثقي في بيل فيليكس بس، ردي عليا يا شيرل مين اللي هتثقي فيه؟ وشيرل بتقول له اخويا في دم على كتفك. وهو بيقاطعها وقال لها المهم دلوقتي شيرل نيوز، مين هو الشخص اللي لازم تثقي فيه؟ فيليكس بلير، هو بس اللي هيحميكي. وقال لها ان انا بحبك يا شيرل. وبكده يا أصدقائي بنكون وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب. سلام.